بينضم لينا على الهواء مباشرة جوهر علي المدون وشاهد العيان الليبي على قصف درنا. سيد جوهر، اهلا وسهلا بيك وتحياتي ليك. اهلا بيك على الهواء مباشرة في مع معتز. اهلا وسهلا سيد معتز، وسعيد بتواجدي معك وسعيد بوصول صوتنا اليكم والى اهلنا في مصر. هرجعك 6 سنوات للخلف، حيث كنت واحد من شهود العيان على عملية القصف اللي عملتها أو قام بها سلاح الجو المصري على درنا. ماذا حدث يوم 16 فبراير 2015 تحديدا منذ 6 سنوات؟ منذ 6 سنوات بالضبط، صحيح مثل ما ذكرت. منذ 6 سنوات بالضبط شهدنا جريمة نكراء تصور الآن على أنها بطولة. ما حدث يومها هو أن سلاح الجو التابع للجيش المصري قصف مدينتي درنا، مدينة درنا الليبية اللي قريبة لمصر، اللي تعتبر مصر من جيرانها. وصفت بسلاح الجو المصري، والقصف استهدف ناس مدنيين عزل، وماتوا على إثر أطفال من جيراننا، أطفال من أهالينا، أطفال من أقربائنا، ماتوا على إثر ذلك القصف. والعجيب أننا نرى اليوم أن ذلك التاريخ الذي ليس عنا ببعيد يزيف أمام أعيننا، وهذا ما استوجب الرواية للقصة مجددا الآن، خصوصا وأن البروم المستفز للفيلم الجديد فيلم السرب كان مستفز جدا لأهالي مدينة درنا، ولكن أغلب أهالي المدينة مش حيقدروا يعبروا عن رأيهم الحقيقي عن واقع الحال اللي صار يومها، عن الجريمة النكراء التي حدثت، عن الأطفال اللي انتهكت منازلهم واخترقت القذيفة أسطح منازلهم لتخترق قلوبهم ويموتوا ويتوفوا على إثر تلك الحادثة. أطفال رقدوا هم لا بيهم لا عليهم، مش عارفين شو نسير في الدنيا، فجأة استيقظوا وهم أموات، لم يستيقظوا البتة. هذا ما حدث في درنا من 6 سنوات. انت عايز تقول لي ان في درنا كده لظروف العامة وضعهم زي عندنا في مصر، ما بيقدروش يتكلموا، ان الحقائق ستتكشف بإذن الله بعد أن تأتي الحرية؟ والله الحرية هذه البحث عنها سيستمر إلى الأبد باعتقادي، ولكن في ظل الوضع الحالي في مدينة درنا وغيرها في المدن في المنطقة الشرقية وحتى في المنطقة الغربية لكي لا أخفيك سرا، فالحديد والنار يمنع الكثير من أن يتحدث بحرية. ولهذا نحن الآن موجودين خارج البلد، أنا موجود خارج البلد ولا أخشى في قول ذلك لومة لائم، لأني خرجت خارج البلد فقط لأني عبرت عن رأيي منذ زمن. وكما ترى في الفيديو هذا الفيديو كان فيه تدوينات لمشاهد مصورة صورتها توثيقا للجرائم تلك التي كانت تحدث. كنا ندون ما يحدث، كنا ننقل الحقيقة، كنا نعبر عن رأينا بصراحة، وهذا ما تسبب لنا في الخروج من البلد الآن. نعم الموجودين هناك الآن حتى الأصدقاء، العجيب أني عندما نشرت الفيديو اليوم الأصدقاء الجيران من حدثوا من حضروا معي الحادثة حينها لم يستطيعوا التعليق على فيسبوك، دخلوا على الخاص وراسلوني وأثنوا على مجهودي في الفيديو وطلبوا مني حذف المحادثة خوفا على أنفسهم. الوضع ليس ببعيد عن الوضع في مصر، نعم هو الوضع نفسه. ولهذا رأيت أنا من واجبي أنا شخصيا، كوني الوسائل لدي متاحة للحديث عن الحقيقة وتوضيح ما حدث من ملابسة، خصوصا وأن هناك عديد الأناس خصوصا في مصر لا يعرفون حقيقة ما حدث. حتى يومها يا معتز لما نشرت الفيديو أنا ووضحت الجريمة التي حدثت وقلت أن هذا حي سكني بالكامل، دخل عليه الكثير من المصريين يشككون في حقيقة ما أقول، يقولون أني ربما أكون مدفوع من قبل جهة ما أو ما إلى ذلك لقول ما قلته حينها لتوضيح ما حدث من ملابسات. لأن عجيب ما يحدث للناس في ظل يعني سيطرة هذه الأنظمة، أن هناك شبه غسيل مخ يحدث للناس وخوف من تصديق الحقيقة، وأن غالبية ما تفعله هذه الأنظمة هو الإجرام. وهذا ما حدث بالضبط في درنا، ما حدث هو إجرام يمثل الآن على أنه بطولة. طيب، على ذكر التعليقات التي تأتيك في السر، أيضا جات لي عشرات الرسائل، مش عايز أبالغ وأقول إنهم بالفعل أكتر من كده. أكتر حاجة استفز أشقائنا الليبيين هو البرومو، يعني شعروا بغصة، وبعض الناس كتبت لي إنه يعني الدمعة ظرفت من عينهم لتزوير التاريخ اللي هم الألم والقتل اللي هم كانوا شاهدين عليه. أصعب التعليقات اللي جات لك بعد هذا البرومو سيد جوهر من الأشقاء الليبيين إيه؟ المزعج في الأمر أكثر بالنسبة للأشقاء الليبيين الموجودين في مدينتي أنا درنا، أنهم شاهدوا البرومو
شاهدوا هذه الجريمة التي ارتكبت في حقهم تمثل على أنها بطولة بإنتاج ضخم صرفت عليه ملايين الجنيهات من قوت المصريين، وهم لا يستطيعون أن يقولوا شيئا للدفاع عن أنفسهم. تخيل معي اليوم أنني لا أستطيع أن أقوم بحملة لفضح تلك الجريمة من قبل أهالي المدينة وهم مغصوصين من الداخل، لأن هذه الجريمة الآن تمثل على أنها بطولة وهم لا يستطيعون أن يقولوا شيئا. الأهالي الآن يخشون على أنفسهم. أنا شخصيا لما نشرت الفيديو وإلى الآن لم أتحدث مع عائلتي، لأن عائلتي موجودة هناك في مدينة درنا إلى الآن، وهي ستشير علي بأن فعل مثل هذا الأمر سيأتي إليك بالكثير من الذباب الإلكتروني والكثير من الاتهامات والكثير من التهم، وهذا ما أستطيع تحمله، ولكن عديد الناس لا يستطيعون تحمله، خصوصا وأنهم موجودون هناك. الغصة هي أكثر شعور مسيطر على الناس، خصوصا بعد ما شاهدوا البرومو، خصوصا وأنهم يعرفون أن تلك الحادثة كانت جريمة، خصوصا وأنهم يعرفون أولئك الأطفال اللي عرضنا صورهم، أولئك الأطفال الصغار اللي في عمر 6 و7 و8 سنوات، كتيب عائلة كامل. تخيل معي كم إغلاق بسبب تلك الحادثة، تلك الجريمة، ولا ندري حقيقة ما الدافع لكي يتم إعادة إحياء تلك الذكرى. يعني تلك جريمة ارتكبها النظام المسيطر الآن على مصر، جريمة تعيد إحيائها الآن بتمثيلها على أنها بطولة. يعني شيء غريب، شيء يدفعنا للاعتقاد بأن النظام المصري الآن يصنع من مدينة درنا بعبع لإخافة الشعب، لخلق عدو. هذه عادة الأنظمة الدكتاتورية، تخلق بعبع للشعب لكي يخاف منا، وهذا البعبع يجب أن لا يكون أقوى من النظام نفسه لكي يكون النظام قادر عليه. هذا البعبع كانت مدينتي المسكينة، مدينة درنا، اللي دائما كانت ما تتعرض لانتهاكات، وهذه ليست أعتقد وحيدة. سيد جوهر هذا قد يكون واحد من الأسباب، لكن في تقديرنا المتواضع انه السبب الحقيقي هو اعاده ترتيب الملفات مع اداره بايدن الجديده. هو يعلم انه قد يسال عن تلك الملفات، لماذا فعلت هذا، لماذا فعلت هذا، فيريد ترتيب اوراقه او تستيف الورق زي ما بنقول في مصر انتظارا لتلك المساءلات، وبيعتقد ان الراي العام الداخلي سيحسم الامر. لكن في من حاجات اللي لفتت انتباه الناس انه درنا على بعد 10 ساعات تقريبا من سرت العملية الإرهابية أو الفيديو اللي صدر لقتل المصريين المسيحيين، واللي مرفوضة بكل الأشكال إذا كانت صحيحة بكل الأشكال وبكل اللغات، كانت في سرت 10 ساعات. لماذا؟ يعني إيه اعتقاد أهل درنا؟ لماذا درنا تحديدا تم اختيارها، أم هو سوء الحظ فقط سيد جوهر؟ لا أعتقد أن سوء الحظ، أعتقد أن الأمر مخطط. درنا لطبيعة قربها الجغرافي من مصر، درنا تبعد عن مصر بفارق مدينة واحدة، درنا بعدين مدينة طبرق، بعدين وصلت أنت إلى الحدود المصرية الليبية. درنا لقربها الجغرافي، فلما يمثلها النظام المصري على أنها مصدر خطر لمصر، الأمر قابل للتصديق، خصوصا للشعب المصري، خصوصا للشعب المصري الذي لا يعرف هذه المدينة. وهذه المدينة أيضا مدينتي دائما ما كانت تطالها تهم، وهناك دائما نفس إسلامي عند أهل المدينة، ودائما ما تطلع فيها جماعات ويطلع منها أشخاص ويلتحقوا بجماعات في أكثر من مكان، فدائما كانت تطالها هذه التهمة، رغم أن المدينة معروفة في ليبيا بالكامل على أنها مدينة الثقافة ومدينة الفن ومدينة الموسيقى ومدينة المسرح ومدينة الياسمين، إلا أن النظام المصري الآن يرسخ صورة أنها مدينة الإرهاب وبؤرة الشر، هذا المكان المخيف. بل وحتى المشاهد التي تصور مدينة درنا، مدينة درنا جميلة معروفة بطبيعتها الخضراء، المشاهد التي تصور درنا في هذا الفيلم ومن قبل في الاختيار، عندما صوروا بعض المشاهد على أنها في مدينة درنا، تصور درنا على أنها صحراء، مدينة خالية من كل معالم الحياة، وهي العكس تماما. درنا في ظل هذه الأمور، في ظل هذه المعطيات، تمثل خيار مثالي للنظام المصري لكي تكون هي الورقة المستضعفة بالنسبة له، والمكان اللي إذا استبيح لن يسأل عنه أحد، ليس له ثقل استراتيجي يمكن أن يسأل عنه، فاستبيحت دماءنا بهذه الطريقة السخيفة للأسف. نسيت تقول بس ان الممثلين او اهالي درنا كمان يتم تمثيلهم في الاختيار، واعتقد ان ده في اللي بحقه حقيقي في فيلم السرب هيكونوا معقوفي الحواجب كده زي تمثيل ابو جهل في فيلم الرسالة. طيب لم تكن تلك الضربة هي الضربة الوحيدة سيد جوهر، يعني انت كنت دي بلدك ودي كنت قاعد فيها لحد ما اجبرت زي عشرات الالاف على الخروج نتيجة كلمة الحق. احكي لنا عن الضربات الاخرى التي توالت على درنا. بعد تلك الحادثة فعليا استبيحت سماء درنا، استبيحت سماء درنا لأن لم يسأل عنها أحد.
السلطات الموجودة في البلد في تلك الفترة لم تتخذ أي إجراء رسمي تجاه النظام المصري، ورأى بعض الأشخاص المسؤولين أن ذلك مبرر، فاستبيحت سماء درنا، وصار ضربتين مأساوية، وهن اثنين تنسب للطيران المصري، رغم أن الطيران المصري لم يتبناها رسميا، خصوصا وأن الضحايا فيها كانوا مدنيين. عام 2016 صارت ضربة جوية على حي اسمه حي باب طبرق في مدينة درنا. تلك الضربة استهدفت مبنى سكني تابع لمستشفى، واستهدفت مسجد، واستهدفت ساحة للعب كرة القدم في المدينة، واستهدفت جامعة. تخيل معي هذه الأماكن التي استهدفتها الضربة. مات على إثرها باعتقادي 3 أشخاص، ولم أتحقق من هذه المعلومة قبل الحديث معك. بعد ذلك عام 2017 حدثت ما سميناها بكارثة درنا. 31 أكتوبر من عام 2017 حدثت تلك الكارثة. تخيل معي أن 17 إنسان من نفس العائلة توفوا إثر ضربة للطيران المصري على حي يسمى حي الفتايح في مدينة درنا. والعجيب أن المستهدف من هذه الضربة كان منزل سكني فيه تجمع عائلي، مناسبة عائلية، نساء مجتمعات بسبب مناسبة عائلية، قصفهن الطيران. مات على إثرها 17 ما بين نساء وأطفال، رجلين فقط والباقي نساء وأطفال. تخيل معي هذا العدد، دفناهم بأيدينا في مدينة درنا. تخيل النساء مع أطفالها في نفس القبر. كانت تلك حادثة مأساوية. المدينة صارت غاضبة، صارت حانقة على النظام المصري، خرجت مظاهرات، وموجودة هذه المقاطع الخاصة بالمظاهرات موجودة حتى على يوتيوب، توثق حالة الاستنكار الشديدة اللي سببها هذا الضرب وهالاستباحة لدماء أهل المدينة. لم يدافع عنا أحد، لم يدافع عنا أحد من السلطات الموجودة في ليبيا، ولم ينظر لنا أحد للأسف من السلطات الموجودة في أي دولة من الدول المجاورة. يعني لدينا مثل نحن نقول فلان مستقصرين عصاته، أي أنهم يرون أن عصاته قصيرة لا يستطيع أن يؤذي أحد، فلذلك الكل يأتي ويؤذيه وهو لا يستطيع الدفاع عن نفسه ولا يستطيع أحد الدفاع عنه. فهذا ما حدث لنا. كنا نحن الورقة التي ترمى دائما ولا أحد يسأل عنها. فهذا ما حدث لنا من انتهاكات متكررة ومستمرة. طيب. لا يموت على إثرها إلا المدنيين. طيب أخيرا المدون والناشط الليبي وأحد شهود العيان على تلك الضربات التي حدثت في درنا، أبديت استغرابك من إنكار في البداية، إنكار الشعب المصري لتلك الضربات وتلك الآلام والدماء التي سالت من المدنيين في ليبيا. أليس هذا الاستنكار ملوش محل من الإعراب إذا علمت أن هناك مصريين حتى الآن بينكروا مذابح كانت على بعد خطوات منهم في ربعة والنهضة ومدار رمسيس، ينكرون تلك المذابح التي تمت في البلاد حقيقة نتيجة الغسيل اللي حاصل غسيل العقول اللي بيحدث نتيجة الدراما وما شابهها. ألا تعتقد أنه طبيعي بقى أن هم ينكروا ما حدث في درنا؟ هنا تأتي وظيفتنا في إبقاء الوعي حيا. نحن صحفيين، نحن واجبنا هو يعني الحصول على أكبر قدر من العقول لمخاطبتها فقط لإبقاء الوعي حي ولإبقاء الصواب قائم. أعتقد أن الأمر غير مبرر بالمرة. لو أنا قلت لك أن الإنكار الذي لا ينظر إلى الأسباب مبرر، لا، هو غير مبرر. ولكن أيضا الواجب علينا أعتقد يا عزيزي معتز أن نتفهم قدر الإمكان وأن نحاول أن نخاطب الناس على قدر عقولها. أنا باعتقادي أن مثل هذا الفيديو اللي صنعته ووثقت فيه الحادثة ساهم في توعية لنقل عشرات الأشخاص. أعتقد أن هذا أمر جيد. لو استمرينا في صناعة الوعي، لو استمرينا في فضح جرائم المجرمين، في الدفاع عن المظلومين، في الدفاع عن من ليست لهم أصوات، أنا واثق أن إن شاء الله عديد الناس حيوعوا لأنفسهم. يعني هذا شيء في الآخر بلكن نحن مش مسؤولين عن النتيجة. نحن كمسلمين لسنا مسؤولين عن النتيجة، مسؤولين عن السعي، وهذا ما نفعله الآن، السعي لإبقاء الوعي حيا. وفي الختام لا أقول إلا ملاحظة واحدة: أحبائنا في مصر، أهلنا في مصر هم أحبائنا وأشقائنا وحبايبنا. حتى لما صارت ضربات النظام المصري على مدينة درنا كانت في حالة احتقان شوي تجاه مصر. الناس حمت أهل مصر الموجودين في درنا والجالية المصرية اللي تقدر بحوالي 10,000 نسمة، حموهم في بيوتهم خوفا من أي ردة فعل قد تصير لهم. هلنا وحبايبنا في مصر ما عندناش أي مشكلة معهم، إلا المجرمين يجب علينا أن نطالب دائما بالقصاص منهم، خصوصا وأنهم يمثلون أن إجرامهم هذا هو بطولة، وهنا تقع المأساة. المدون والناشط الليبي جوهر علي وشاهد العيان على سراب فيلم السرب، بشكرك شكرا جزيلا، كنت معنا على الهواء مباشرة تعليقا على برومو فيلم السرب. شكرا جزيلا. قال لك بنعمل افلام بحق وحقيقي.